هذايا وضعنا في قابس. قابس تنبئ بكارثه، كارثة قابس، كارثة، كارثة قابس، كارثة. الاطار الطبي مشكور، هذاك حتى الاطار الطبي، هذاك حتى الاطار الطبي يجري من بلاصة لبلاصه، ما عندوش اكسجين. دبابز الاكسجين يهزوا فيها من بلاصة لبلاصه. حولوه خيار حولوه. عندنا مليان الاكسجين، مليان كل. كيفاه؟ روح شربها الماء بنتك لاباس. روح شربها الماء لاباس. ما ينساش الاطار الطبي راه عمل اللي عليه واكثر اللي عليه. هذه امكانياتهم الاطار الطبي. ما ندوروش على بعضنا، ما ندوروش على صحة البنيات ساعة لا ولا. مش ما يقولوش ما يتكلموش. لا لا لا، ما تسكتوش، حد ما يسكت. لا لا، الطب ما راحش يتكلم. لا ما يسالش، وسعوا بالكم، حتى هما راهم، وسعوا بالكم. اسمع اسمع دكتورة كمان. ما يسالش، ما يسالش. يا خالي ما تنساش، ما تنساش. لا لا، مش كلام، مش كلام، مش كلام، مش كلام. وسعوا بالكم. هذه جابس، هذه جابس تويكا 14 اكتوبر 2025. هاي مواطنة ماهيش تلامذة اللي قالوا يمثلوا التلامذة. هذه مرأة كبيرة هيك. مشكورين خويا. لاباس بنتي، نفس نفس، ما تخافش، ما تخافش، عايش بنتي، ما تخافش ماما، ما تخافش. هاي عايش بنتي، هاي ما تخافش، نفس، ما تكلمش، نفس، صحيت، نفس، ما تكلمش، عايش بنتي، هاي لاباس. مرأة هي في ال poste دي كاتس هايكا post Covid جابس، شو اسمه، من الكوفيد اظن حتى ولاية وصلت لها كارثة بعد الفيروس كوفيد كان جابس. قاعدة كل جمعه جابس تتعرض لانواع المبيدات، انواع السموم القاتلة. هذا وضع جابس، وهذا سبيطار جابس، هذا سبيطار جابس. والناس كل باش تتكلم، والناس كل باش تتكلم. لا عاد فما هاك تفلموا، لا عاد فما تهدوا في الناس بيا. وحيده. لاباس. ça va؟ بنتي معاهم ما نلقى. لاباس لاباس وحيده لاباس. هذا وضع ما تسكتش عليه، وما باش نسكتوا، وما باش نسكتوا. الناس كل تحبها تونس، والناس كل وطنية، والناس كل تدافع على المؤسسات والمنشآت من التخريب ومن الفوضى. اما زاد ندافع على حق الحياة، ابسط حقوق الكونية الحياة.